الجنوبية معك ناس. يا خويا، هو لحضوركم اخويا، السيد بالع شيء يا خويا ما حق الواد. ريتو السيد هذا؟ ياك شوف فيه يا خويا، قال لي عندي دينار أربعة. شوف ال compteur، شوف ال compteur اخويا، صور compteur ايش هنا؟ ها. شنو غلطك؟ شنو غلطك؟ شنو غلطك يا خويا؟ يرحم والديك. شنو غلطك؟ سامحوني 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 يا اخي، تاخذ تاكسي ما عندكش فلوس. انت منين زيدني؟ انا منين زيدك يا خويا؟ يرحم والديك، نخدم على روحي بالليل. انت منين زيدني؟ يا ودي صليش على النبي يا خويا. التاكسي في خدمة الشعب. شي تاكسي يا اخي؟ عندك دينار جايبك من حق الواد لهنا. عندي دينار هكا هو. خويا. عجبك ما عجبكش. شوف توا. عندي دينار هذاك هو. شي دينار 14,000 تسكر. بالله صوروه، برحمة بوك صوروه باش تشوف تاكسي ايش تعاني. برحمة بوك صوروه السيد هذا. خويا، انا عندي. خويا، عسلامة عسلامة خويا. خلينا الفن. دقيقة، دقيقة. برحمة بوك دقيقة، خلينا الفن. نحي موزيكا نحي خويا. شبيك يا معلم؟ مش خلص الراجل انت ولا ايه؟ علاش باش نخلصوا؟ هو يخدم في الشعب، علاش باش نخلصوا؟ يا ودي شنو الشعب يا معلم؟ يا معلم. شو يا سمير؟ احترم روحك يا معلم، روح خاطر توا الاعلام يصور. خويا خويا. يا ودي عيب عيب اللي تعمل فيه، عيب يا معلم. لا. ضرب. جايب 14,000. بشوي بشوي بشوي. يا عايشكم عايشكم. وسع حبوا بالك، وسع. تخلصوا عليه انتم السيد هذا. وسع بالك. باهي باهي. ضربني جاي، ضربني جاي معلم. لا لا لا، انا من حق الواد جاي، من حق الواد. شوية باهي. 14,000 compteur. التاكسي في خدمة الشعب. بشوي. تاكسي. ما خلصوا انت، ما خلصوا خويا. ما عنديش، ما انا سكرت ب 500 دينار. ايه. وهو علاش يهز فيه من حق الواد من اضخم مطعم؟ هو علاش ما يعرف اللي عندي فلوس؟ غدوه شنو انت تسالني حاجه؟ يخلص الراجل. خلصني يا معلم. انا معاك. ريت تاكسي ايش تعاني في عندي الليل. دز اسمع فيا. لا سامحوني، صورني صورني دقيقة خويا باش تشوف التاكسيات. عاطينا علينا كلمة اللي احنا خويا، اللي احنا ما ناقفوش العباد، ما نهزوش العباد. خويا الغالي، هاك تشوف فينا خويا، نفرزوا العباد بالليل ونهزوهم اخويا وما يخلصوناش. لا لا، انا مرة اللي فاتت جابوا عليه دقيقة. دينار مزبوط. احترم روحك يا اخي، احترم روحك احترم روحك. مرة اللي فاتت جايبين على برنامج يقول لك التاكسيات ما يحبوش يهزوا المواطنين. نهزوا منهم المواطنين 14. هبطها ديار كامله. 14,000. دينار مش يمثلوا فلوس. بشويه، ديار كامله باش تقيموها. خويا بشوي. دينار مش فلوس. اي روح. شكون صاحبي الدينار؟ باهي باهي، تو خلصوك تو خلصوك. وريت ولا خويا حبش يهبط هو من الاخر. ها صبروا، ها اخزر الوقت. انت وين هو مروح؟ بوشوشه من الاخر، والله من ينزل بوشوشه من الاخر من غير ما تدخلوا اخويا. قناة جنوبيه انتم نعرفكم تدخلوا في الصدق. كان اخويا تحبوا تخلصوا عليه تفضلوا، مرحبا بكم يا خويا. انا راني كشكشت، ريتني كشكشت بوصغار اخويا. دينار دينار جاي من حلق الواد اخويا، من حق الواد يا بجاه ربي فهموني. دينار من حق الواد 14,000 عنده دينار. اخويا طلع من تالي قال لي حط لي الفن، حطيت له الفن. قال لي نقص من الفن باش نعمل تليفون، قلت له تفضل. طلع من تالي قلت له يرحم والديك، وخزر له اخويا شوف فيه ملك اخويا. شنو نعمل له انا اخويا؟ بجاه ربي فهموني، برحمة والديكم برحمة والديكم فهموني. عليه يا اخويا هكا عليه؟ اخي البلاد ولات هكا في البلاد الوقت هذا يا اخويا. عليه يا اخويا؟ اخي taxiste ولا شنو هو؟ ها؟ اسمع رجعني نحب نسكر. اسمع يدي يا هنا يدي. علاش هكا اخويا؟ برحمة بوك عليه يدي يهبط يهبط برحمة بوك يهبط. تاني تسكر بتاعك يدي، هبطوه برحمة والديكم هبطوه. هذه شنو هي؟ يا دي صلي على النبي، يا دي صلي على النبي برحمة بوك. هاي بوشوش، هاي هاي سيدي، هاي سيدي، هاي سيدي، هاي. الليل الليل الليل.